أعزائي المشاهدين، فرنسا بتضرب بولندا بثلاثة أهداف دون مقابل في دور الستاشر وتتأهل إلى دور الثمانية في رغبة المنتخب الفرنسي بقيادة كيليان امبابي وعثمان ديمبلي وأنطوان جريزمان مع باقي نجوم المنتخب الفرنسي في مشوارهم للدفاع عن اللقب في كأس العالم في قطر 2022. استطاع المنتخب الفرنسي أنه يقصي منتخب بولندا بكل أريحية وسهولة بعد مباراة شهدت تفوق كبير للمنتخب الفرنسي، بينما حاول منتخب بولندا العودة للمباراة لكنه جاء متأخرا كثيرا بقيادة مهاجم برشلونة ليفاندوسكي. منتخب فرنسا أكد قدرته على الدفاع عن اللقب بشراسة في أول مواجهة حقيقية في دور الإقصاء في دور الستاشر، بعد أن تأهل فرنسا عن جدارة واستحقاق إلى هذا الدور، ويسعى ديشامب وكيليان امبابي ونجوم فرنسا لحصد اللقب.